محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وبارك وتسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، میرے محترم بھائیو دوستو، پورے علاقے سے اور بہت دور دور مقامات سے حضرات جمع ہیں. کچھ وقت آپ کا لوں گا. یہ دنیا خود بخود نہیں بنی اور یہ موت خود بخود نہیں آتی اور ہم اپنے آپ پیدا نہیں ہوئے. ان ربکم اللہ، تمہارا رب اللہ ہے. کون ہے وہ؟ الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام، جس نے 6 دن میں زمین آسمان بنائے. ثم استوى علی العرش،